علاش؟ ومع مالي يرضي على ولدي. معانا زيرو معانا والركراكي زير معانا شوي. يا قلنا لك الركراكي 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 والركراكي، ركركتينا يا الركراكي. والله مقابط t'es nul aussi وناحي t'es nul. وما تحمقناش الياميق والركراكي شاد اللعب، ها ما يزيدونا الثاني مالي يلا. فري وما عمرنا ما غنسمحوا له الا مشات هاد la coupe من البلاد ديالنا، ما عمرنا ما غادي نسمحوا له. المنتخب د مالي كنلعبوا بواحد la grinta ولعبوا بواحد سميتو، وحنا لاعبين مرخيين وكنتفلاو بحال لاعبين ماتش د البنات، ويكونوا معنا يترجلوا معنا شويه. بارك الله على السي الركراكي، راه قال لكم ها هو المغاربه، قال لكم هاد كاس افريقيا ها هو اللي غديو زعما لا ما. هو نقدروا نقولوا تعادل طعم الخساره ونقدروا نسميوه. الركراكي zéro، les choix zéro، zéro. خليه يكمل، خليه يكمل. نقدروا نقولوا. لعب جوج فرقات شويه صعابين، مالي، كومور. كومور هي la surprise هذا العام، donc voilà ما خصناش ننساو هذا الشيء. ربحنا 2-0، دابا درنا 1-1. المالي كان solide، ما خصناش نكذبوا. والركراكي كلشي كيقول ركراكي ركراكي، mais arrive un moment c'est les joueurs، les joueurs حتى هما خصهم يعطيو. الكعبي كان ثقيل القدام، OK دار la faute ركراكي في دياز، mais الله اعلم واش كان عنده شي la gêne ولا لا. après دابا خص نكونوا مع الفرقه ديالنا المغرب، راه الجمهور كيبقى يمشي على 80 minute، خص بنادم يبقى معنا يكون soudé، وان شاء الله نديو la Coupe d'Afrique. L'équipe nationale vraiment nul. Vraiment nul aujourd'hui, l'équipe nationale. Rien à tirer l'équipe nationale. Zéro. اجي قول لنا، اجي قول لنا. مرابط عيان بن صغير ما عرفت علاش جايبو هو في فرقته. لا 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 والو، الكعبي شوي شويه، ولكن اخاي المرابط ما خاصوش يدخلوا. شفتوا معما اللي تفرج اليوم في معما ولوزه غيبان البرهان. علاش هذيك ما عيطش عليهم ويجيب ليا المرابط؟ كاين شحال لعابه يا ما يقدر faute zéro، حتى هو ما كانش عليه يديرو. كاين شحال من حاجه، ولكن لا خاصو يحيد شويه العاطفه. التعادل ما خدامش لينا، التعادل اصلا ما خدامش لينا. حنا ما حدنا لاعبين، عندنا لاعبين في بلادنا، خصنا نربحوه اي ماتش خصنا نربحوه. وكنظن بهاد اللعبه هذا محال واش نديو la coupe، حتى لو وصلنا لل demi-finale هذاك هو الافضل. وانا تقاتلوا داروا اللي في جهدهم، ولكن راه اللعب ما كافيش. واحد قال لك ما داروا والو، و espérons الماتش الجاي يديروا شي حاجه، على الاقل ربحوا شي 3-0 4-0، بحال اللي كنا كنشوفوهم شحال هذه ماتشات وديه كانوا كيربحوا ب 5-0 4-0 3-0. فين ما بقاش هادشي، كتعادل 1-1 بزز. شوفوا السخانه واش طلعت للركراكي. علاش؟ ومع مالي يرضي على ولدي.